السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم أتينا بكتاب الكثير يبحث عن هذه الكتب مثل هذه المواضيع عن تصميم الهياكل لمقاومة الزلازل. اليوم أتينا بكتاب في دي إيروكود الثامن بالكثير من الكتب، لكن نحن اقتصرنا اليوم على Design of Structure for Airbox Resistance، ولكن حنايا ان شاء الله غادي يكون عندنا ان شاء الله هاد الكتب كاملين، وغادي على حساب الشخص، على حساب الناس اذا كانوا كيتجاوبوا معنا في هاد المواضيع هادو غادي نحطوهم ان شاء الله وغادي نبحثوا عليهم ان شاء الله. هاد الكتاب اللي اليوم بعدا قدامنا قدام البيسي ديالنا فيه بزاف ديال الاشياء اللي غادي تفيدكم على الزلازل وكيف اصمم هيكل على الزلازل. اوكي، الكتاب به الكثير من الصفحات، يعني الكثير من المعلومات القيمة التي لا تتجاهلها. أنا أقول لا تتجاهلوها لأن يوما ما ستحتاجونها، ولهذا أرجو منكم تحميل هذا الكتاب، ليس لي أنا ولكن لكم أنتم، لكي تكون لديكم بعض الخبرة في هذا الميدان، لأن الكثير يمتهن هذه المهنة عن الزلازل. هذا برنامج، هذا الكتاب يعني جميل جدا، جميل جدا، نعم جميل، بالكثير من الأشياء التي سوف تحتاجونها في مثل هذه المباني. وإلى هنا لا تنسوا أحبائي أن تضعوا سبسكرايب على القناة، وكذلك جيم الصفحة الفيسبوكية، وكذلك زيارة المنتدى يا أحبائي، المنتدى، وكذلك زيارة الموقع لتحميل هذا الكتاب. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.